القدر عليا، انغبنت وما فيا، تقدرت القدر عليا، انغبنت وما فيا، اللي درت فيهم منيا داروا بالغدرة، داروا بالغدرة، داروا بالغدرة، شوف ديك البذرة. راني كي الطير مع الدم، حالة اللي باتي يخمم، راني كي الطير مع الدم، حالة اللي باتي يخمم، كاع اللي بنيته تهدم، راح كل شي خسارة، راح كل شي خسارة، راح كل شي خسارة، شوف ديك البذرة. من دمي وراهم كرهوني، على جال الفاني نكروني، من دمي وراهم كرهوني، على جال الفاني نكروني، اللي قاع ما عرفوني، نكروا الملح والعشرة، نكروا الملح والعشرة، نكروا الملح والعشرة، شوف ديك البذرة. خلوني وحدي متعذب، غارق بين موج نتقلب، خلوني وحدي نتعذب، غارق بين موج نتقلب، ما نفعني شريك ولا صاحب، زريعة مرة، زريعة مرة، زريعة مرة، شوف ديك البذرة. ما تدومش ايام الشدة، تعيا وتنحل العقدة، ما تدومش ايام الشدة، الزمان قلب الفردة، لي عند ربي ماشي بعيدة، بيديه القدرة، بيديه القدرة، بيديه القدرة، شوف ديك البذرة. واش درتي في شغلك؟ قبلوني في الخدمة. شوف بابا، ما نطلعو ما نهبطو، انا نقعد مع يما. بابا انا تانيك 17 يوم وانا معلق، ما صرفتهم ما رجعتهم. ما تمدي العنوان لحتى واحد. نروحوا نسكنوا خارج الولاية. وشنو؟ نروح نسكنوا بعيد وين حتى واحد ما يعرفنا بابا. والحومة، حومتي وين كبرت، وين تربيت، وين لعبت بابا، وخوتي سونيا ونبيل لازم نشوفهم بابا. خلاص. شوف الوثائق هذه. أولا الوثائق هذو ما همش ليا، وحتى الأسماء الموجودين هنا عمري ما تعاملت معهم تجاريا. نقول لك أنا محكوم عليا بالشقة، أنا عظم الشقة. ما نقطعش الياس، عندك الحق. أنتم على كل حال بارك الله فيكم. هذا واجبنا. اسمح لي ذوك نروح نقول لك بقى على خير وربي يعاونكم ان شاء الله. سلامة الحاج، واذا كاش جديد رانا نتصلوا بك. ان شاء الله ان شاء الله. يقولوا باللي عمر الشاقي باقي، وانا شاقي وباقي. انا شاقي وباقي. هاكي هذا ال dossier ديري لي في disquette وديريه وحده. اسمح لي سي مراد، نحبس الخدمة هذه ولا نكملها؟ لا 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 كمليها. قولي لي عجبك شوية الحال يا كنزه؟ كنزه اسم الشباب هذا نسجلو في راسي هكذا باش ما نزيدش ننساه. الله يسلمك. سي رابح، تفضلوا تفضلوا. جوز. هذه الدخلة تاع الفيلا نتاعي، تقدروا تعملوا فيه زيادة. تفضلوا خذوا راحتكم. يلا جوز اخويا جوز. تلقني يا بابا تلقني، ورماني للزنقه انا ولادي. ما عندوش حق باش يحوزك من الدار. نهار جاي يتزوج بيك كان يحلل، ودرك يشبع دراهم تفرعن. ما تخرجيش من الدار، هو اللي لازم يخرج ماشي انت. واش من دار؟ ياك الفيلا باعها. باع الفيلا؟ هذا قافز يا. كيفاش هذا باع الفيلا وانت خرجتي هكذا normal؟ واش حبيتني ندير له بابا؟ هذا كاع انت اللي سقتي فيه. انا من الاول ما كنتش قابل بزواجك معاه. السيد كان متزوج وجاب بنته معاه. ايه ماتت مرتو وقلت نربح حسنه كي ربي هذيك اليتيمة. ها هي الحسنة تاعك، في الاخر خلى معاه بنته وانتي ولادك رماكم برا باش تحصلوا في راسي. بالعقل على صحتك عليه يا اختي، قلقتيه بزاف عليك. كي تكونوا في العز ما تعرفوش باباكم. بابا وين حبيتني نروح انا ولادي؟ انا كبرتكم وتعبت عليكم انتي وخوك، ودرك راني حاب نعيش في الهنا. انا ما قدرتش لولادكم. سليمة حنونه، قولي له انت يا بالك ياخذ لك الراي. واش تحبي نقول له؟ الراي رايو، تعرفي باباك. اسمعي انت مرا وانا مرا، نفهموا بعضنا. وعلى بالي بلي كلامك يسمع له. واش راكي حابة نقول له؟ نقول له بلي حبيتي انت وولادك تسكنوا هنا في الفيلا. يا اخي سمعتي جوابه، واش راكي حابة نقول له؟ شوفي يا بنت الناس، باباك راهو مريض، الزعاف كمل له. يا سيدي قنعيه يخليني شيامات برك ما بيد نصيب حل. اذا شيامات ما كاش اللي راح يحاوز ولادو، حكايتها تفتي عند باباك. بصح ما قلتي ليش شحال من يامات؟ باش ما نخلعكش ما نقولكش شهر، قسمه نصيب روحي هذا ما كان. شهر بزاف على باباك. بصح معليش يستحمل، راكي بنته. يا واحد الهية يا السمية، هذا وين كنتي تقولي هو اللي قرر، ودرك وليتي انتي اللي تقرري. في الاخر نشوفوا شكون يقرر، انتي ولا انا. سمحوا لي يا جماعة، انا من رايي ندخلوا directement في الموضوع باش ما نضيعوش الوقت. واش عليه؟ على كل حال الفيلا راكم شفتوها. صح شفناها، عجبتنا. باقي انت سي عمر، شحال راك طالب فيها؟ ما قالكش سي جمال، السومة على بالو بها. وشنو نقدر نساعدك؟ على خاطر راني مزروب، نقدر نقص شوية ماشي بزاف. اسمح لي سي عمر، الا بالسومه اللي قلتها لسي جمال رانا بعد بزاف بزاف. شوف خاوتها تباعوا اكثر من السومه اللي قلت له عليها للسي جمال. اسمح لي سي فوزي، معرفة خير. شوف سي فوزي، نعم. السي عمر انسان معرفة، نعرفوه مليح، صح راه مزروب في البيعة تاعو، mais انا من رايي لو كان السي عمر انت تنقص شوية في ال prix وانت تزيد تطلع شوية وراح تطيحوا في المفيد. يعطيك الصحة، هذا كلام صواب. شوفوا كيفاش تتساعدوا مع بعضكم. تساعدوا مع بعضكم. شوف سي عمر، اللي نقدر نزيدو انا مليار، pas plus، centime ما نقدر نزيدو فوقو. مليار؟ راك بعيد بزاف، ما تخرجش عليا، الله غالب. ماذا بلا ما نوصيك يا وليدي، ها نسيمة هي ام عينيا، ما يخفاكش باللي الكبير دايما هو العزيز تاع الوالدين. كونك مهني يا عمي مقران، نسيمة ما تعوديكم غير باش نحو الوحش، وانا راني وعدت ربي باش نبدا حياة جديدة ان شاء الله. ان شاء الله. هلا في روحك، وإلا زحفك بوعلام ما تعانديش. بقاو على خير وسلموا على كنزه وطيب. ما عندك ما تقلقيش روحك، عزي روحك يعزوك. سلمي على عجوزتك وتهلاي في وليداتك. وقتاش تزورينا؟ السنة نسخن داري قبل ومن بعد نشوف. راكم رايحين على جدو، ها؟ خليوني نتوحشكم. عمي مقران، لا لا نسيمة راهي طولت. يقولوها الناس زمان، واش يخرج العروسة من دار باباها. راكي رايحة تخلينا الوحش. على خير. سامحيني يا بنتي، والحمد لله ان شاء الله تروحي بخير وترجعي لينا بخير. تهلاي في روحك صافية، طويشيه حنتوحش طويشك وهبال، وتهلاي في وليداتك. يسلمك، هيبقاو على خير، سلموا عليهم. بصح بالك على القراية تاع الطفلة. ها؟ متهني عمي مقران، منين ندخلوا للدار نسجلها في المسجد القريب للدار. قلت لكم خليوها تكمل القراية تاعها بالاقل هذا العام عندي. بصح هكذا باش توالف. ها هاي جات. ها على خير بابا، وحاضر على روحك، وما تنساش تشرب الدواء تاعك في الوقت نتاعو. ايه ما تخافيش، بصح انتيا تهلاي في وليداتك وتهلاي في راجلك وتهلاي في روحك. ها هيا روحوا بسلامه. هاي بسلامه، على خير. على خير عمي مقران. هاي بسلامه. الو بابا، مساء الخير. مساء الخير يا بنتي. قولي واش درت في poste police؟ او ماشي نتاعي الكواغط. وين راكي؟ انا راني في الجامعة، دوك نزيد شوية ونروح. راه يجي يديك نبيل. لا ايه بابا، ويجي لعندي نبيل. إيه. تهلاي في روحك يا بنتي وما تتقلقيش بزاف. صح بابا، ما نبقى على خير. طمعونا باطل. أنا قلت المشكل خلاص فراء. حتى أنا طمعت يا سميرة أختي، قلت بالك كلش راح يرجع كما كان، بصح خسارة اللي راح عمره ما يولي. هذا مكتوب ربي، والإنسان ما عليه غير يصبر. بابا سقساني في التليفون قال لي ولا نبيلة ويجي يجيبني الجامعة، ما عرفتش واش نقول له. واش قلتي له؟ c'est normal نقول له راهو يجيبني ويردني للدار، نزيد له هم على همو. سميرة تقلقش روحك بالعقل برك. مانا يا بنتي روحي جيبي لي قهوة، راسي راهو رايح ينشق عليا. علاه ماشي الفطور تاعك؟ يا اخي تعرفيني كي ما نشربش قهوتي ما نكونش مليحة. كيما تحبي دوك نروح نجيب لك قهوة. منال على بالك باللي هذه هي المرة الاولى في حياتي اللي نشوف فيها un scanner. على حسب اللي دات لك سكانير ما عندكش حاجة كبيرة. ايه المهم كي الطبيب يشوفو يقول لي واش عندي. هي قالت لي بعد يومين روحي تدي les résultats. يا اخي غير يشوفوا ويكتبوا، مانيش عارفه علاش يطولوا هكذايا. ما تقلقيش روحك بابا، واش نهار ولا يومين ما داو ما جابوا. صبري صبري. اللي راه مقلقني ليه ما رحتيش لقرايتك اليوم يا منال؟ ماما مازالها تشوفني طفله صغيرة، في بالها مازالني نقرا في الثانوي. يا روحي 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 جيبي لي قهوة يا بنتي، روحي. دوك نجيبها لك. استغفر الله. الو وين راك نبيل؟ راني في الفيلا تاع جدي، وين حبيتيني نروح؟ وانت راكي بعيدة. راني قريب نلحق، 2 دقائق نكون عند وليدي. يا اخي على بالك باللي هذا الوقت نسحق الطوموبيل، يا خفي روحك. راني ما جاية، ما تقلقش، دوك نلحق حنوني. كل ما يلحق هذا الوقت يحكمك القلق، يا درا واش كاين؟ انتي بلعي فمك وما كان ما دخلك. بصح انا اختك لازم نعرف واش قلقك. راكي تدخلي روحك في الشوفات اللي خاطيك، كاش نهار ما على باليش واش ندير لك. كيفاش خاطيني؟ انا اللي نخطب لخويا وندي الطباق ويقولوا هاد الاخت العريس. بلعي فمك سكتينا. شتي نسيمة واش نسات؟ واش نسات؟ نسات حوايج بنتها اللي كانوا منشورين ما داتهمش. علاش خلاب وعلى متنفذ؟ جات دقيقة داها. بصح كون وجدت روحها قبل ما يجي يديها راجلها. والله هذوك الدراري هذوك خلاونا الوحش. قلت له البوعلم خلي الولد عندنا يكمل قرايته، ما حبش حشمني، قال لك يديه معاه باش يوالف. لو كان محمد والله ما يقول لك لا، محمد عاقل. يرحم والديك سكتينا، كلمة زوج محمد. احنا ما جينا نردوها لدارها بالسيف ونزيدو نشرطو على الراجل اللي خلينا ولادو. ما راناش نشرطو عليه، قلنا له بلي الدراري خلاونا الوحش، كانوا مزهيين الدار. ولاد البنت ما يدوموش، حبيت الدراري زوج وليدك. ياك خطبنا له وفتحنا، ايوا المكتوب ما كتبش. هي دارت رايها وطيبها النهار ربي منها، وانتم مازال راكم تهضروا عليها. وعلاش كان غير هي في الدنيا؟ راهم بنات الفاميليا غير هما. شوفوا هاد اليامات غير ما كان لا نهضروا له على الزواج. علاه ما نهضرولوش هذو اليامات على الزواج؟ يا اخي كل شيء راه واجد، ردت له كاع الجهاز ونجيبوا واحدة اخرى وفرات. انت عندك كل السهل، ما رانيش نقول لك اذا كان حنا رانا واجدين ولا لا. راني نهضر لك على الولد. الولد راه بحر عقله من نهار اللي راهي خطاتو هذه نوال. سمعتي؟ رجع ما ياكل ما يهضر كيما عوايدو. يا درا واش راه مالك قلبه، حتى في الليل يبات يهترف بها. ما قدرتش ناخذ موقف، نديهم la police خفت من les questions تاعهم، نرجعهم للسيد خفت يباصيني كي بطيت عليه، نرجعهم ونصبح نادم ونعضي يديا. الأمانة ثقيلة، يلزم لي واحد اللي نشاورو، أنا وحدي ما قدرتش. أختي كنزة وخالد هادو هما صحابي في هاد الدنيا. كنزة قارية ومثقفة، ملي كنا صغار وحنا متمسكين ومتقاربين، عطاها ربي عقل رزين. خالد صاحبي تاع الصغر نظنا كيف كيف، يعرف مليح أسرار الحياة، عنده معلومات في كل حاجة. واش طيب عندك ساعة من اللي قاريتها، وقيلاك راح تبات في الطونوبيلة. أنا معاك طيب. أنا قلت نستعفى شوية ونطلع. وقيلا راك في أحلام اليقظة. واش من الأحلام يا راجل؟ عندي ساعة وأنا نخزر فيك، شفتك رايح بعيد غايس، تقولشي غرقولك البابورات. انت واختي كنزة رايحين تهبلوني. نوال قالت كلمة مساتني في يامات الزينين اللي كنت معاها، حكاية وخلصت. التا بالتشكا ديالك، وغدوة ما تنساش تجي دير تشكا للشيخ. قلت لك وقيلا حسبتني فرملية. انا حبيت ولي طبيب واقيلا. راني نشوف. ارجع لعقلك. بابا اروح تعشى راه وبرد. أنا جاي يا بنتي، أنا جاي دقيقة. يا ربي. بسم الله. بسم الله. يدك بنينة يا بشرى. يعيشك يا بابا. اسمعي، واش هاد les frites قدامي بعدا؟ ياك تعرفي كي نشوفهم. كونك مهني يا بابا، هادي هي المرة الأخرى تشوفهم في الطابلة. بشرى ناخذ شوية معليش. شوية برك بابا، راك مريض ما تنساش. هادي برك. ها؟ بابا الدواء تاعك شربتوه؟ والله غير نسيته. واش عليه نشربوه من بعد؟ ياك الطبيب قال لك قبل الماكلة. هي من عقاب بنتي يا بشرى. وهي بابا راك بديت تهاون في دواك. صح. هاك تشرب هاك. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. نشفى عليك ان شاء الله بابا. يعيشك يا بنتي. ان شاء الله الفيلا تجيب لنا قيمتها يا رب. بصح بابا. علاه ما تشوفش agence واحدة اخرى، بالك طيح في السومه اللي راك حابها. هذيك اللي راني نخمم، على خاطر قالوا لي باللي سومتهم قلوا طاحت قيمتهم، وانا ماذا بيا نبيع من نشري من. oui ان شاء الله. بصح لو كان غير تصيب شوية قدام الجامعة، mais ولا ما صبتش واش عليه بابا؟ ما يكون الا خاطرك يا بنتي، على خاطر بقيتي انتي واقفة في كتافي، والله ما نخيب ظنك. وشنو ماذا بيا العنوان تاع السكنان ما تمديه لحتى واحد، هكذا ما يوجعنيش قلبي اذا تلاقيت مع هذوك اللي خانوني وخذلوني. ان شاء الله تصيب برك يا بابا، هذا ما كان. ان شاء الله يا بنتي، ان شاء الله. فريدة شفتيها كي راحت؟ كي رحت صباح الجامعة شفتها تخرج في القش مع نبيل. عندها مدات. اللي دالك خبالك يا بابا، هكذا ولا أكثر. شكون يجينا هذا الوقت؟ نروح نشوف. هذه انتي واش حبيتي؟ سحقيتك في زوج كلمات وبيناتنا. بابا راني في الكوزينة، الا سحقيتني عيط لي. ياك الشي حبيتيه ديتيه، ما عندك حتى هضره معايا. لا عندي على واش نهضر معاك. هيا زرعي نبت، قولي واش حبيتي تقولي. شوف عمر، المكتوب خلاص بيناتنا. هذا على بالي به، وعلى بالك تاني بلي الولاد خيروا يعيشوا معايا، وهذه مسؤولية كبيرة انا ما نقدر لهاش وحدي. مسؤولية كبيرة. هيا قولي واش حبيتي تقولي. ماذا بيا تمد لنا شوية دراهم مادام راح تبيع الفيلا باش ندير التاويل لولادك. اسمعي يا مدام، اللي يحب التاويل يجي يعيش مع باباه في l'appartement. انا هذه ما نديرهاش في بلاصتك. هما خيروا يعيشوا معايا معاهم وانت حاب تسيف عليهم. انا عمري ما سيفت على واحد. صح، خلينا هذا كامل زيادة. هادو ولادك عطيلهم حويجه سبحان الله باش يتفكروك بالخير. ما نحب حتى واحد يتفكرني بالخير. هذا كامل الغلطة منك، هم مساكن ضحية، انت اللي اثرتي عليهم، تبعوك، ما لا يتحملوا مسؤوليتهم. يا كرام كبار كما قلتي ولا نسيتي؟ راني نشوف بلي ما راكش حاب تفهم بالعقل. اوه راكي تهدي فيا ولا واش؟ مانيش نهدد فيك. اما لا واشنو؟ راني نحذر فيك، اذا ما عطيتنيش ال 500 مليون كي تبيع الفيلا رايحة ندير لك مشكل مع جميع واحد يجي يشريها. هو انت ما كيش انسان انت. انا كنت غلط فيك، انت شيطان، انت غداره، نكاره. قول عليا واش تحب، انا ام ومن واجبي نكون واقفة مع حق ولادي. حق ولادك في الواجب الاخلاقي، في التربية، هذا هو حق ولادك. نقول لك ما عندك ما ديري. ندير وندير وندير ندير يا سي عمر على جال ولادي. بابا عطيها واش تحب وتهنى من بلاها. هي خرج عليها. سهلة، خذ راي بنتك العاقلة الفاهمه القارية. خرج عليا، ما نحبش نزيد نشوف خليقتك قدامي. ونهار نبيع الفيلة اللي راكي تقولي عليها ارواحي تدي دراهمك. مادام كاين ناس كيما انت في هالدنيا بحال الدنيا تكون حلوة. مقبولة منك يا الحلوة. وانت كي راك تقولي راحي تدي دراهمي شكون يضمن لي؟ ضمانه. وكيلا حسبتي بابا. كيما بشرى. اسمعي، راكي قرعتيها بالعي فمك. ها حتى انت قادري روحك، راكي تهضري مع بابا. راني نهضر مع راجلي. حبيتي تقولي اللي كان راجلك، اللي كان راجلي وتلقني. واش حبيتي تهضري مع اللي تلقك؟ حبيت نقول لك باللي راني واقفة على حق ولادي حتى الاخر. هي بركات، بركات من حق ولادي هذه. ونزيد نقول لك يزيك من ال chantage، بركات من التهديد، ودخلي في لب الموضوع. يلا لب الموضوع. غدوه الصباح نروحوا عند ال notaire تسينيلي على ورقة تاع 500 مليون. معناها اعتراف بدين، يعني reconnaissance de dette. هذا واش حبيتي تقولي؟ هذا هو الثقة في الوثيقة. خرجي عليا، خرجي من داري. كما قلت لك انت شيطان، انت خاينه غداره، خرجي من داري. خلاص بابا، هدن روحك، سيني تهنى منها pour de bon. طعنتيني في كرامتي، جرحتي عواطفي. غدوه ان شاء الله نتلاقاو عند ال notaire. وما تنساش تسيني لي على ورقة الطلاق. ورقة الطلاق نسنيها ب10 صباعتين، هكذا ما نزيدش نشوف وجهك في المحاكم يا وحد المكاره. هنيتني. درك تخرجي عليا ولا لا؟ اخرجي من داري.